السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا بهذا الفيديو في عدد كيلات حلوة، في مواجهات حلوة، وفي سرقه كيلات حلوة، وفي تعصيب حلو، وفي كل شيء اللي بيخطر على بالكم بهذا ال game. فبهذا ال game من كتر ما عصبت على squad ي، لانه صورت كذا game وسرقة كيلات ليوم سرقة كيلات. فبهذا ال game قررت اني اطحش لحالي واجيب كيلات مشان ما يسرقوا لي كيلات، لانه عن جد بكون شيء مستفز، يعني بيستفزوني جكارة، يعني هيك قصدا بيعملوها. كون انا عم ضارب على الشخص بقي له نص رصاصة يا زلمة، هيك نفخة واحدة بيشيلوا لي اياها هن. ف اتمنى يعجبكم ال game. اذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وفيديوهاتنا السابقة. هلا بترككم مع الفيديو مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم. لك ما كان عنده مشاهدات، بس من شدات وعالم هيك. يعني ينزل بس الاقي سلاح. شو مع قهره؟ في نصيب. الواحد كان كمبر ورانا عشان هيك شلته. اللي زع ايه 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 شو صار؟ على الجبل، على شو اسمه، على البطيخ هذيك. ايه بش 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 قهرمان. وين مبش؟ عند السور قهرمان. هادو هادو Watch out! عنده اوزي. ها بدك قنبلة؟ اعطيك قنبلة، تعال عندي ثنتين. وين هو؟ هو قدامي قدامي، تعال بس خذ القنابل. معي قنابل. قدامك، هون. Watch out! عند السور. ليش انا scope 4 اعطيني اياه. يلا يلا فوت، رميت لك اياه. تعال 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 كفر لك، تعال. هو على طرف Watch ثاني. out! اروح له من فوق قهرمان. انت دير بالك على ذاك اللي مكمبر. هادو هادو. شايفوه؟ loot معك؟ طيب loot بس بعد ما نش... بس بدي نفسي كمان. تعال M7 اخذت، اخذ طلق، عندي كم طلقة. لسه في واحد. ها روح قهرمان انا وراك. وين هو اصلا؟ kill؟ في واحد هون. Enemies ahead! قهرمان يمينك يمينك هون كمان Watch في واحد. out! اضربه اضربه بطل اضربه. في واحد على اليسار. ايه دمجني. روح وراك، استنى بس خلينا نهيل. ما اعرف وين مكم ليكو. روح وراك روح. هي القهرمان هي. حدا. لك فكرت هذا واحد منكم يا زلمة واقف هون. والله العظيم طلع bot. ما لوتناه شو معه ما معه. والله طلع. ما ضربته كمان. والله كنت وقفت لاشيله انا قلت اشيل شو هاد؟ Enemies ahead. عم توقف على الدرب مشان تشيله مو هيك؟ شو صاير هون؟ ليك سيارة هون. في flare، ليك في flare. ليك واحد قدامك، قدامك على اليسار، يسار يسار عم يركض open. يسارك هنيك عم يركض open، عم يروح على Enemies البيوت. ahead. تمام. ليك كان في ورانا ناس كمان. على اليمين يمين يمين. ليك هون وقف، هدي اكابرا، هدي يا كابرا. عم تسمع صوت صوتي ولا لا يا زلمة؟ والله كفو عليك، كفو عليك والله، كفو كفو والله بربي كفو. تعال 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 على البيت، تعال تعال. وين راح هذا؟ هذا طلع كمان قهرمان. ضليت لحالي يا زلمه، الواحد يجي لعندي. ما بعرف انا شو ذنبي هون. ليك ليكو ليكو ليكو. وينه؟ حاضر انا مسكت سلاح. لا لا هيا هيا عنا سيارة. تعال رقم 2، تعال خلينا نكمبر هون نحن. اضربوا. في ناس طلعوا لفوق. دمجتوا خيرات الله يا زلمة. وين وين؟ عندكم عندكم. Enemies ahead. اوه هدول. ما شاء الله. زلمة قلنا لك، قلنا لك عصب، بس مو بهالدرجة يا زلمة. شو حرقت العالم حرق. انضغطت انا، هذا برجع. لا جيب الموتور تعال. يلا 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 عنده. خذوني. عم هربولي ما لقيتش حالهم لو. كان بدي اس لهون. ليش سرقت الكل رقم؟ ليش؟ والله دمرت. انا نزلته ما هو. ليش تسرق كلي؟ عشان تحسوا بدي بالسرقة، ازعل. عشان تحسوا بسرقة كلات. بزعل. كفو. هو نلعب room يا جماعة، يلا اطلعوا. لا والله ما بلعب room مع هذا يا زلمة، هذا صار دم بعيونه، هذا راح ياخذ. لا يلا يلا.